السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله فيديو تاع اليوم يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم فيديو صغير ظريف، جبت لكم هاد الدبب مخدومين بالطرز الالكتروني، شحال شابين، عجبوني من بزاف، قلت واحد ما نبارطاجيهاش معكم. يوالموا هكا الاعياد ولا كاش مناسبه، فرجه ممتعه. ما تنساوش بال j'aime والاشتراك اللي تدخلوا.